مالك يا عم صلاح قاعد ده كده؟ قاعد ايه يا ابني؟ كنت بقطع نخلتين اهوت على ما قطعتهم رجلي مش عارف عماله توجعني. ليه وانت بتعرف تقطع بعرف اقطع النخل. امال ايه يا عم صلاح؟ انت بتضحك عليها حلوله. تضحك عليها حلوله، ده انا زمان يا حلوله كنت بطلع النخله، طلعت النخله كده. ايوه النخله طولها في حوالي بتاع 175 متر. 175 متر يا عم صلاح. ايوه ده فين النخله دي يا عم صلاح؟ النخله دي كانت شرق الترعه، كانت شرق الترعه الكبيره. ايوه اللي قلبوها صقره دي يا عم صلاح. لا هي نخله. بقول لك ايه وانت كلام مش عاجبك؟ لا خلاص يا عم هو ما اتكلمش. لا كمل يا عم صلاح كمل. النخله دي يا حاج طلعتها حلو، ومن طول النخله كانت بتعمل بيها كده. ده كانت بتمرجحك بقى يا عم صلاح. بتمرجح بتتل. ايه يا حلول؟ تضحك عليها يا حلول؟ النخله دي يا حاج كانت بحريه غد طماطم وقبليه غد خيار. النخله تيجي كده اجيب خيار واكل، النخله تيجي كده اجيب طماطم واكل. ده كانت على سيسه بقى يا عم صلاح النخله دي. سوسه ايه؟ برضه هو دي اللي مش عاجبكم؟ انا عايز اعرف بس انت كنت بتجيب خيار ازاي؟ كانت النخله بتديني بحالها كده. بتديني انا اروح مزمل وانا مربوط فاهم بقى، اروح جايب حبه طماطم وتاكلها واكلها وانت راجع. الهواء يرجع بقى الناحيه الثانيه، اروح جايب سر خيار. ايه يا حلول؟ ابطل كلام. لا كمل يا عم صلاح كمل. بس دي نخله من ضمن النخلات. امال انت عملت ايه في المزرعه بقى التاني؟ لا المزرعه الثانيه ده انا كنت بطلع كده وكنت بطير من نخله لنخله، اروح حاطط البلح بتاعها تحت باطل، استنى اطلع نخله قديم. انت طليه. اه على كده يا عم صلاح بقى بتعرف تقلم؟ بعرف اقلم. ده انا بصبعت كده بروح مظبط النخله. اصل انا شوف دراعي. ايوه شوف دراعي، شوف ايديا، شوف النشفان اللي شوف عارف اللي فوق فيها دي. ايوه ماشي. كنت بشد، رحت جايب القلب بتاع النخله بحاله. القلب بحاله. القلب بحاله، وما دريتش انا بصيت لقيت الجماره راحت طالعه. اعمل ايه؟ رحت اكل الجماره بتاعتها. كلتها؟ اه كلها ولوحدك؟ لوحدي. ده انا كنت بجيب الجمار دي كنت احط على سمن بلد وسكر. انت نشوف. لا السمنه حلوه يا عم صلاح. انت بتضحك عليا. صحة ايه يا ابني ابو كحه؟ صحة ايه؟ لا تشوف عمك صلاح يا ابني من الاخر. شوف دي سمن بلدي واكل جمار. قوم بلاش قلق يا راجل.